صلاح الدين اسم علام مذكر عربي مركب بالإضافة، والصلاح مصدر ضد الفساد أو الموافقة. كان من الألقاب الأميرية، وقد أكثر منه العرب حبا بالبطل صلاح الدين الأيوبي الذي حقق النصر على الصليبيين ووحد مصر والشام. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.